الفنان احمد مكي ابوه جزائري واخواته مهندسين ودكاتره، وده اللي احنا ما كناش عارفين. كلنا كنا فاكرين ان الفنان احمد مكي ملوش الا اخت واحده هي الفنانه ايناس مكي. اسرار في حياه الفنان احمد مكي وابنه الوحيد بعد رحيل مامته، وليه مقاطع الجواز من ساعه ما بقى نجم ومحدش يعرف عنه حاجه الا انه اخو الفنانه ايناس مكي. ولكن عن حياته الخاصة فدي خط أحمر. الفنان أحمد مكي مركز في شغله، ما بيحبش يتكلم كتير عن حياته خصوصا حياته الشخصية، ولا ينشر صور خاصة على السوشيال ميديا. الفنان أحمد مكي ما طلعش وحيد زي ما كلنا كنا فاكرين، لكن عنده أختين بنات وأخين ولاد، وهو خامس إخواته. الفنان أحمد مكي شال الهم من صغره، ودايما كان محسود وعايش طفولة صعبة، واشتغل 100 شغلانة عشان يصرف على نفسه. أبوه جزائري ومامته هانم في نفسها، وعنده ولد وحيد اتجوز تاني بعد طلاقه من مراته أم ابنه. وتفاصيل كتير في حياة الكبير قوي الفنان احمد مكي. يا ترى ايه اللي حصل في حياته الشخصيه وايه اللي حصل في حياته؟ الفنان احمد مكي حياته الشخصيه خط احمر، ومركز في شغله، ما بيحبش يتكلم ابدا عن حياته الشخصيه، وما طلعش وحيد زي ما كلنا فاكرين. ابوه جنسيته جزائري وامه ست مصريه تركيه، ميكس قوي واخد منهم احمد والفنانه ايناس مكي. ابوه وامه اتجوزوا عاشوا في الجزائر، ولكن لما كان احمد مكي عنده 5 سنين، ولغايه السن ده كانت كل حاجه تمام، وبعدها قرر امه وابوه الانفصال. من هنا اتشقلبت حياته رأسا على عقب، وده لما امه قررت تاخد اخواته ورجعوا لمصر. وفي ناس تقول لك لا، هم قسموا الاولاد بينهم، الام اخدت احمد وايناس، اما اختهم عزه وعبد العزيز وطارق عاشوا مع ابوهم في الامارات. ورجعت الام بولادها عشان تشوف هتكمل حياتها ازاي وتربي ولادها ازاي بعد الطلاق من جوزها الجزائري. واشتغل احمد مكي 100 شغلانه عشان يقدر يصرف على نفسه ويقف في ظهر والدته ويجيب مصاريفه. عاش احمد مكي طفوله صعبه والدنيا كانت قاسيه عليه، بس اتعلم منها كتير، ده اللي خلاه يتحمل المسؤوليه. اما عن ابوه فجزائري كان يعيش في الامارات سنين طويله لحد ما توفى، وسافر احمد مكي واخواته عشان يحضروا عزاء والدهم وودعوا ابوهم الوداع الاخير، وده بعد انفصال والدتهم عنه سنين طويله. اخواته مالهمش علاقه بالوسط الفني، عزه وطارق وعبد العزيز. فطارق مهندس موجود في الامارات وبعدين راح اشتغل في فرنسا، وعبد العزيز مهندس في الامارات، وعزه دكتوره في الفيزياء. وخلال السنين اللي فاتت احمد مكي كان عايش مع والدته وابنه، لانه اتجوز مره واحده بس، ده كان من اكتر من 15 سنه. كانت مراته من خارج الوسط الفني، وخلفوا ابنهم الوحيد ادم في 2013. وانفصل احمد مكي عن مراته، محدش يعرف الاسباب ولا هي مين. الفنان احمد مكي عمره ما اتكلم عن الموضوع ده، ولكن كل اللي عارف واللي يعرفوه انه عنده ولد وحيد هو آدم. ولحد دلوقتي أحمد مكي سنجل ولم يتزوج بعد مراته الأولى، هو ده اللي الجمهور عارفه عنه. الفنان أحمد مكي متعلق بابنه الوحيد جدا، ومش عاوز ابنه يشوف اللي شافه في الدنيا، وبيحاول يعلمه من الصغر، بس للأسف الواد عاش نفس الحياة ونفس تجربة والده، الانفصال بين الأم والأب زي ما أبوه عاشها بالظبط. الفنان أحمد مكي عمل لابنه أغنية وهي أغلى من الياقوت. الأغنية نجحت جدا جدا، وظهر فيها ابنه لأول مرة، والأغنية كسرت الدنيا. الأغنية كلها حكم ودروس ومعاني بين أحمد مكي وابنه، والمعاني اللي عايز يوصلها لابنه الوحيد آدم. وفي الساعات اللي فاتت رحلت والدته السيدة حورية والدة الفنان أحمد مكي، اللي أعلن بنفسه الخبر ونشر كمان صورة لوالدته، وقال سبحان من له الدوام، وفت والدتي وأرجوكم الدعاء ليها. الفنان أحمد مكي بيفضل والدته عن أبوه، بيحبها أكتر من نفسه، وكان مرتبط بيها جدا. ربنا يرحمها ويتغمدها بكامل الرحمة والمغفرة.